يطلع شرير نروح القائد مالتنا نقول له ما لقينا شي. يلا تليلة خلينا نروح على القائد مالتنا. هذول وين راحوا؟ بديت اقلق عليهم. يا قائد يا قائد. العجوز الشاحرة، ايش لقيتوا؟ لقيتوا بالمنطقة من جهتي. يا قائد يا قائد كل شي ما لقيت. وانا بديت اقلق، شوكو شاكو. انا لازم اطلع بيدي واشوف المنطقة ايش بيها بيها، وانتوا راح تظلون هنايا. يا قائد يا قائد احنا هم نروح وياك، لانه ما لقينا شي، اكو بس زبالة ترى. اسمعيني يا عجوز الشريرة، انتوا انا القائد وما تسمعون كلامي. اسأل الشرير الصغير، راح اسألك سؤال، تريد تجي وياي ولا تبقى هنا انت؟ يا قائد انا اريد اجي وياك. حسنا، يمكنكم ان تأتون معي، هيا لنذهب، تعالوا وراي تمشون وراي. تعالوا تعالوا خلفي. فالافرة هنا حتى اروح اتكرم. يلا توقف. شنو هالمقنع هذا؟ توقف، قلت لك توقف. رجعت بالطائرة الآن. لقد صوبتهم، تعالوا معي. هذول جنون. خلي المسدس بصفحتي حتى يجي اقتله. لا يمكنك الهرب من القائد، تعال. يتقدم. معودين شو مسوي لكم؟ والله كل شيء ما مسوي. شو مسوي؟ تقدم يتقدم تقدم. يا بدنا لا يقعد، يقعد معودين والله شو يقعد. اسمعني يا عجوز الساحرة، واسمعني يا الشرير، انا راح اروح، بس اذا سمعت وجيت ولقيت هذا هارب من عندكم اثنيناتكم اقتلكم. افتهمتوني لا لا؟ هذا يا قائد بكون المساعيون على يروح. اي والله خوش فرصة، مدام هذاك راح حتى استغل الوضع واصفر، مدام شايل عندي مسدس. يلا راح اروح انا. اوكي. اوقف لا تتحرك، بس تتحرك اقتل واحد من جهالك. لا تتحرك، اوقف، لا تتحرك، انذار. ما اقول لك انا قائد هذه المنطقة، اقل خبر من عندك اقتلك. افتهمتني ولا هذول جهالي، واذا سببت بأذاهم اقتلك. افتهمتني ولا لا؟ لا ما افتهمتك. يلا خذ جهالك، يلا على صفح، يلا تعالوا يلا يلا تعالوا يلا تعالوا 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 تعالوا.